السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي درتو لاباس؟ كي درتو مع الصحيحه؟ كلشي بخير، كلشي مزيان. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم شي زوينه وتعجبكم وتعجب اطفالكم. عندنا همبرجر. نتوما ان شاء الله تبعوا معنا المقادير. بسم الله على بركه الله. عندنا الدقيق ديال الحلوى، 3 كيسان ديال العنبه. عندنا كاس ونص ديال الحليب دافي. عندنا الزبده 50 غرام. عندنا 2 معالق ولا معلقة ونص ديال سنيدة. عندنا البيضة. عندنا خميرة معلقة ونص صغيرة، والملحة. هذا الجوج مغلينو للتزيين. نبداو. عندنا خميرة والملحة نخلطوهم. عندنا سنيدة معلقة ونص. خلطوا هاد النواشف. خلطناهم مزيان. نخلو عليهم معلقة ديال زيت العود. اللي ما عنده زيت العود يدير زيت المائدة عادي، ماشي مشكل. عندنا بيضة نزيدوها نخلوها على هذاك الخليط. كاس ونص ديال العنبة دافي باش نخلطوا العجين ديالنا. كنخلطوا عيننا وميزاننا باش ما تسيحش معنا العجين ديالنا. نجمعوها بهذه الطريقه هذه. حنا جمعنا العجينه ديالنا. نزيدو ديك الزبده 50 غرام. ندخلوها في العجين ديالنا بهذه الطريقه. ندخلو فيها الزبده مزيان. جمعناها هكا. نوريكم الطريقه ديال العجينه كيف تجي. هانتوما خفيفه حصحاش. صافي دابا نشكلوها. نقطعو العجين ديالنا ونشكلوها الطريقه اللي بغيتو نتوما، كبيره صغيره على حسب نتوما كيف بغيتو. درتها بهذا الشكل هذا. نبعدو العجين على اختها حيت كيتنفخ يكبر الحجم ديالو. قياس واحد خصنا نديرو، مخليوش حتى كبيره وحده صغيره. خصنا نديرو قياس واحد باش كيجي حجم واحد. صافي بعد ما سالينا نخليوها تخمر. ندوزو للكفته ديالنا. عندنا نص كيلو د الكفته. عندنا فله حمراء او بابريكا، سكنجبير، كمون، ملحه، خرقوم، قزبر يابس. كنخويوهم على الكفته. عندنا خبز محمر ومطحون نص كاس. عندنا البيضه باش كنجمعوا هاد الكفته نخلطوها. نخلطوها مزيان حتى كيتخلط البيضه مع العطريه مع داكشي. صافي نحطو بلاستيك غذائي
نحطو بهاد الطريقة هادي. لازم الكفتة ديالنا تضرب فوق الطبلات العامة مزيان، تخبط، نخبطوها مزيان باش كتطلع زوينة بواحد الطريقة متخيلوهاش. عندنا هاد العلبة ديال المغطاية ديال الغطاية ديال الكوفيتير، بها باش كندير الكفتة ديالي همبرغر. هانتوما كتشوفوا هكا كنشكلها انا، كتجي متواسية. هانتوما كتجي بهذا الشكل هذا. نعاودو نمشيو نستمروا بهذه الطريقة هذه، كنكملوا الكمية اللي عندنا بهذا الشكل. ضغطوا عليها مزيان باش كيجي قياس واحد. بعد ما ساليناهم نخليهم يرتاحوا باش نقليوهم. بعد الخبز ديالنا همبرغر خمر بندهنوه عفوا بصفر البيض بالطريقة هانتوما. درناها مزيان صافي. نزينوها بالجلجل ديالنا بيكون مغسول ومنقي ومحمر. صافي نخليوها ترتاح واحد شويه ونديروها في الفران. هاهي بهذا الشكل هذا كي كتشوف كيخرج. نطبوه شيش كيبغيو اطفالنا هادو همبرغر ديالنا. صافي دابا نشكلوه كيف بغيتو نتوما. ممكن نشكلوه بهاد الطريقة هادي كيبغيوها اطفالي. نديرو طيشة بصلة هانتوما كتشوفو، خس. نشكلوه بهاد الطريقة. هذا همبرغر ديالنا. ندير معكم وحدة ثانية، شوفوا طريقة ثانية تعجبكم ان شاء الله. شكلوا كيف بغيتو نتوما الساندويتش ديالكم همبرغر. ان شاء الله يعجبكم بهاد الطريقة هذه. بعد ما سالينا الهمبرغر ديالنا، شوفوا الطريقة النهاية، شوفوا الشكل زوين بزاف وغادي يعجبكم ويعجب اطفالكم ان شاء الله. يعجبكم وزوين. ما تنساوش الاشتراك واللايك وشكرا.